oral mucous disease. أخذنا الألسر traumatic ulcer وأخذنا أفطس stomatitis recurrent أفطس stomatitis قسمناه إلى الماينر والميجر والهربيتيفورم. نجي another disease of oral mucosa نسميه بالcandidal infections أو الفنجل infections أو الكانديديوسيس. تصيب الابيثيليومز lining of oral mucosa. This type of infections due to the presence of organisms هذا نسميها بالفنجل organisms اللي هي موجودة بالnormal flora of oral cavity. طبعا there is 360 types of fungi in that oral cavity, but most أكثرها تكون benefit والقليل منها تسوي لي infections. Just out harmful to the oral cavity هي الكانديدا albicans. يعني عزلة وزنية 360 أو 360 نوع أو 370 نوع يعني بهالحدود، وسووا لها كلتشر بالمختبر وشافوا يا هي اللي تكون benefit يا هي تكون harmful يا هي تكون normal. شافوا أنه الموست contagious الموست harmful الموست infectious الموست pathogen fungal organisms that causing infection to the oral cavity by the candidal infections هي الكانديدا albicans. The presentation of the candida أو الفنجل organisms in the oral cavity in two forms. إما موجود على شكل dimorphisms، هذا dimorphisms يعني ثنائية البعد مالتها، أو تكون على شكل نفس الموجود مجسمة، أو تكون على شكل الهافية اللي هي تكون خيطية خيط واحد نقول one dimension، إما تكون one dimension أو two dimensions، إما تكون ثنائية الشكل مالتها أو الأحادية الشكل one dimensions. one هافية وهي most common invasion to the host tissue، هي اللي تكون more harmful more infectious more contagious اللي سوينا fungal infections. وشافوا بأنه الدايمورفيزمز هي تكون البيناين تكون الانكونشيوس تكون أقل harmful تعيش بالنورمال oral flora تكون benefit to the oral cavity. 30% and 50% of people carry the organisms in their mouth. 30 إلى 50% من ال population general population راح most prominent candida presence in that oral cavity هي عبارة عن dimorphisms candida. ولكن مو معنى أنه ما موجودة الحافية، لا موجودة، بس لكن الأكاونت مالتها تكون كلش قليل بحيث ما تسوي الانفكشنز. هو بصورة عامة يعني شلون يصير عندي الانفكشن سواء كان بالباثوجينيك اورجانيزم سواء كان بكتيريال او فيرال او حتى فنجل انفكشنز، انه لما يزداد الاكاونت اوف اورجانيزم. شو وقت يزداد الاكاونت اوف اورجانيزم؟ due to the change بالاورال فلورا. احنا نحكي على الاورال كافيتي، لما يصير عندي change بالاورال فلورا يعني change بس شرط يكون عندي انه البيشنت ياخذ heavy amount of the fungal organisms او heavy amount of unit of the virus او heavy amount of the bacteria او ياخذ كميه من البكتيريا تجي outside. لا ممكن يصير change بالاcidity of oral mucosa يعني change بالenvironment of oral cavity سواء كان hormonal change او الميديا تتغير. لما الميديا تتغير او يصير عندي تغيرات بالهرمونال تشينج عند الاميونيتي راح تزداد الاكاونت، راح تموت بعض الاورجانيزمز سواء كان فيرال بكتيريال او فنجل اورجانيزمز، ويزداد الاكاونت مال another organisms another types of or species of
اورجانيزم فيصير عندي هذا الانفكشنز. اذا الفنجل انفكشنز هو infections by the increasing accounts of the noxious او infectious او pathogenic fungal organisms. وهي most prominent types هي species which are related from the oral cavity هي Candida albicans. هذا مقصود بالinfection by organisms. فلما تسمعون بانه الانفكشن باي بكتيريال او فيرال او فنجل انفكشنز هي مو معناها انه ما موجوده، لا هي موجوده سواء كان بالسكين اورال كافيتي anywhere in the body. بس ايش وقت تكون هاي الاورجانيزمز باثوجينيك؟ لما يزداد الاكونت مالته. واكو بعض الاشخاص موجود الاكونت مالته مثل هسه مثلا ياخذون مسحات من نورمال بيشنت تشوفون بانه بوزيتيف هو كوفيد 19 حتى هو بوزيتيف بس هو ما عنده اي ساين اي سيمبتومز، يعني زايد عنده الاكونت بس لكن هذا الاكونت اللي زايد كان كبيشنس او بالنسبه للنورمال بيشنت يعتبر اب نورمال لان ما يصير عنده لا انفكشن ولا باثوجين. ولكن لما اخذ له اني مسحه اشوف انه عنده بوزيتيف، عنده مثلا عنده فيرال انفكشن موجود بحيث يطلع عندي بالتشخيص، ولكن هو كل شيء ما عنده لا ساين ولا سيمبتومز. اكو بعض لا يزداد الاكونت ويصير عندي انفكشن او يصير عندي الساين اند سيمبتومز. هذا المقصود بالانفكشن باي اورجانيزم سواء كان بكتيريال فيرال او فنجل اورجانيزمز. وطبعا لما انطي الانتي بايوتيك او اني دراج سواء كان انتي فنجل او انتي بكتيريال دراج او انتي فيرال دراج مو معناها انه اني دا انه الاكونت مالتي يصير زيرو، لا ينخفض الاكونت يرجع للنورمال فلورا. بس هو موجود، البكتيريا موجوده، الفنجل موجود بالنورمال فلورا سواء كان بالاورال كافيتي او بالبادي او بالاورال بالنازل كافيتي. الانترس اوف اورجانيزمز اما عن طريق الاورال كافيتي او عن طريق السكين او عن طريق الاي سكريشنز او عن طريق النازل كافيتي. هذا الانترس اوف اورجانيزمز تو ذا human body. The clinical presentations of these fungal infections caused by the fungal organisms وهي most prominent الكانديدال Candida albicans بها variations clinically مو هي type واحد. واحدة من الفاريشن نجي على الكلينيكال variations of the fungal infections هي هذا يسموه الثراش، الاورال ثراش هي او Pseudomembranous Candidiasis، الاسم العلمي مالتها Pseudomembranous Candidiasis، ولكن الموست كومن نيم يسموها الاورال ثراش. هاي الطبقه البيضاء تشوفوها على الدورسم سيرفيس اوف ذا تانك مثل ما موجود بالصوره. موجوده عندنا كنا اي واحد اي بيشنت تشوفوه اذا all patients او medical compromised patient دول الاميونيتي مالتهم لو او careless patients bad oral hygienes، وراح تشوفون اول ما افتح حلقه راح اشوف على الدورسم سيرفيس اوف ذا تانك الطبقه البيضاء. Characterizing by the presence of the adherent white plaque that resembling cottage cheeses يشبه الجبن مال القريه or curdled milk مثل الحليب المقطع او حليب المتخثر on that oral mucosa. شنو متكون هاي البلاك؟ masses of the plaque that presents on the oral mucosa oral cavity متكونه من tangling masses of hafia، متكونه من الهافيه هي الفنجل organisms. desquamated epithelial cells هذني السلفنج الابثيليال cells اللي تنسلخ من البطانه مع oral mucosa due to the functions of mastications and food debris. اذا هاي الثراش هي عباره عن masses of the plaque ومتكونه من الهافيا اليست organisms، يعني الفنجل organism متكونه من desquamated epithelial cells
متكونه من الفود ديبريس. هذني كلها يصير بها precipitate on the surface of the oral mucosa، وراح يزداد الاكونت مال الفنجل اورجانيزم، فيصير عندي هذا الاورال ثراش، نسميه Pseudomembranous Candidiasis. شلون اميز الفنجل انفكشنز؟ وراح ناخذ another disease بالاورال ميوكوزا نسميه الوايت ليجن. اكو بعض الباثوجينيكال تشينج يصير بالاورال ميوكوزا او بعض الباثولوجيكال ديزيز اوف اورال ميوكوزا يكون البرزنتيشن مالتها على شكل وايت باتشز. دائما اورال ميوكوزا الانفكشنز او الديزيز اللي تصير بالاورال ميوكوزا الاكسبرشن مالتها اما يكون على شكل وايت باتشز او ريد باتشز او تكون ميكسينج ريد اند وايت باتشز. فحتى اقدر اميز الوايت اورال ليجنز عن الكانديدال انفكشنز اجيب قطعه من الجوزه او القطن او التنج بليت او اني وير، مو بس بالاورال كافيتي، اني وير ان ذا بادي. نوبات يصير بالانترنال بليس ان ذا بادي، فاريد اميز هاي كانديدال انفكشنز او نوبات حتى الفيرال انفكشنز. هذا الهربس سيمبلكس فيروس يؤدي الى الوايت ليجنز على الميوكوزال سيرفيس. فحتى اميزها عن بقيه another types of the white lesions اجيب قطعه من الجوزن او قطعه من القطن او تنج بليت واسوي سكرابينج او اسوي سكراب المنطقه. اذا انشالت هاي الطبقه البيضاء، اذا انشالت هاي الطبقه البيضاء هي عباره عن candidal infections. هاي واحده من الدايجنوستيك تولز انه اسوي سكرابينج by the pieces of gauze surgical gauze. هذا البيسز الجوز الموجود بالجراحه، انه اشيل الطبقه امسحها. اذا انشالت هاي الطبقه البيضاء هي عباره عن candidal infections. اذا ما انشالت هاي الطبقه شو نسوي؟ من يجاوبني؟ دكتور عندي السؤال. احنا قلنا حتى نميز الكانديدال انفكشنز اللي هي عباره عن وايت ثراش، الموست كومن برزنتيشن مالتها عن انذر الوايت ليجن الموجود بالاورال كافيتي. اجيب قطعه من الجوزه سيرجيكال جوز واجي امسح المنطقه او اني بالكوتون او اني ثينج، اجي اسوي سكرابينج او امسح المنطقه البيضاء. اذا راحت هي شنو قلنا؟ هي عباره عن كانديدال انفكشنز. زين اذا ما راحت اسوي بايوبسي. عافيه، عاشت ايدك، صحيح. اذا ما راحت المنطقه اذا something is a serious agent اخذها بايوبسي. هذا صحيح. فدائما اذا سويتوا دايجنوستس ان شاء الله تصيروا بالخامس، اذا تشوفون هيك كيسات دائما اجيب قطعه من الجوزه امسحها. اذا ما راحت الطبقه البيضاء او حتى انا بالبيت مثلا صار عندي شيء وايت ليجن اجي جوزه امسحها. اذا ما راحت لا هاي اوكي. اذا هي عباره عن ماسس اشوف الدبث مالته او الاليفيشن عن الليفل لاين اوف اورال ميوكوزا. اذا ما راحت هاي عباره عن something serious indicated for biopsy. ورا ما اشيل هاي الطبقه البيضاء بالسيرجيكال جوزز، المنطقه الاندرلاين راح تكون اريثميتاس اريا، راح تبقى منطقه اريثميتاس، اما تكون نورمال او تكون اريثميتاس. المنطقه اما تكون حمراء، هاي النقاط البيضاء اللي تشوفوها هنا، ورا ما امسحها بالقطنه او بالجوزز الاندرلايننج اريا راح تصير اما نورمال او تصير اريثميتاس، اما تبقى نقاط حمراء او تبقى نورمال. If bleeding occur, then the mucosa have probably also been affected by another processing such as erosive lichen planus or cancer chemotherapy. هاي طبعا احنا قلنا اذا كانت نورمال او اريثميتاس اذا اوكي، بس اذا همنا صار بليدنج او صار عندي في المنطقه اشوفها غريبه، لان هذا نوبات الفنجل انفكشن هي سوبر امبوست، يعني هو عنده لو اميونيتي وصار عنده فد انفكشن ديزيز وفالناتج عرضي
of these low immunity راح تزداد عند الفنجاي infections. فاذا كانت نورمال اعيفه، واذا كان صار عندي بليدنج لا هم ارجع اخذ بايوبسي. ليش؟ لان indicated there is something wrong in the region. زين، اذا اشوف منطقه نقاط بيضاء على سطح الاورال ميوكوزا امسحها بالقطنه او سيرجيكال جوزز او اني ثينكس. اذا راحت وكانت نورمال او اريثميتس اريا اوكي هاي نورمال. اذا ما راحت قلنا ناخذ بايوبسي والمنطقه اللي جواها اشوفها اقلي او بلادي او صار بها ايروزف مشكشقه المنطقه او منطقه متاكله، لا هذا ايضا there is something wrong. لانه البكتيريا، لانه الفنجل انفكشن هو سوبر امبوست انفكشنز. نوبات الانفكشن يعني هو مو اوريجين انفكشن due to the lowering of immunity due to the another causes. صار عندي lowering بالimmunity، صار عندي increasing بالاكونت of the fungi، صار عندي الباثوجين. قلنا الانفكشن شلون يصير؟ لما يزداد الاكونت اوف اورجانيزم. ياخذوها قاعده، حتى البكتيريا اذا طبت او الفنجا اذا او الفيرال انفكشن اذا دخل داخل الجسم بعد يطلع يبقى سيركوليتد بالبلاد سيركل اوف ذا بودي. اخذ انتي بايوتيك اوكي اذا قل الاكونت تختفي الساين اند سيمبتومز. ليش يقول لك اخذ كورس انتي بايوتيك 5 ايام حتى لو اختفت الاعراض؟ لان بقيه الاكونت موجوده انا انزلها. لذلك انت تسوي تيست، خاصه اذا بكتيريا انفكشن تسوي تيست، شوف عندك مثلا سلمونيلا زايده، اخذت انتي بايوتيك ترجع مره ثانيه هم تسوي تيست. مو يعني انه الاكونت مالتها زيرو اختفت، لا موجوده بس الاكونت تكون قليله، تكون نت باثوجينيك. another variations او clinical variations of the fungal infections هو الاريثميتس كانديدياس. هناك كان شكلها شنو؟ كان شكلها بيضة سميناها بالوايت ثراش او النورمال ثراش اوف اورال كافيتي. هنا راح تكون الشكل مالته الكلينيكال برزنتيشن مالته هي عباره عن منطقه حمراء. الاريثميتس candidiasis is more commonly than the pseudomembranous candidiasis and has several clinical presentations. اذا عندي تو برزنتيشن، اما ثراش pseudomembranous وعندي الاريثميتس، والاريثميتس فيها subdivision clinical variations. الأول clinical variations of erythematous candidiasis سميناها بالantibiotic sore mouth أو ما يسمى بالacute atrophic candidiasis. من اسمها الantibiotic sore mouth إذا causative agents هو taking broad spectrum antibiotic. احنا قلنا fungal infections يكون مو إلا شرط due to the change بال normal flora of oral cavity. لذلك بعض الدراج هذا البرود سبكترم دراج اللي يشتغل على مبدا الارض المحروقه يحرق الاخضر واليابس، السايد الافكت مالته هو الفنجل انفكشنز. ليش؟ لانه ده يغير لي ما يجي على التارجت اوف ذا اورجانيزم انفكشنز اورجانيزم. البرود سبكترم انتيبايوتيك هو مو تارجتنج فور ذا سبيسيفيك اورجانيزمز حتى يجي يقلل الاكونت مالته، لا يستخدمونه خاصه هذول اللي يصير عندهم بكتيريال انفكشنز ويروحون للطوارئ ما يعرف شنو الانفكشيوس اورجانيزم، ياخذوا له سواب. مثلا اذا عندي مثلا باص او ابسس ياخذوا له سواب ويسووا له كلتشر بكتيريال كلتشر، بس ما معقول البيشنت هيك لان يصير عنده سبتسيميا تسمم بالدم هاي البكتيريا، ورا ما تصير بيها مالتيبليكيشن تجي تذب السموم مالتها السيتوكاين بالجسم فينطوا له برود سبكترم انتيبايوتيك. واحده من السايد افكت اوف ذيس برود سبكترم انتيبايوتيك هو الكانديدال انفكشن. Following course of the broad spectrum antibiotic therapy, the mouth feeling as a hot beverage had scalded it. راح البيشنت راح يحس انه اكو فد burning sensations بالمنطقه. هناك ما كان عندي burning sensations بالثراش. The burning sensation is usually accompanied by the diffusing losing of the filiform papillae of the dorsum of the tongue, resulting in the present bold appearance of the tongue. نشوف هناك كأنه الدورسم surface of the tongue مسلوخ، كأنه واحد شلون جايب ماء حار ونوبات واحد يحترق بالماء الحار، فالمنطقة هاي تنسلخ تصير حمراء.
فنفس الحالة هنا due to the losing of the filiform papillae نتيجة للtaking of the broad spectrum antibiotic يصير عندي change في environments of the oral cavity. هذا يؤدي لي إلى increasing account of the fungal organisms ويؤدي لي إلى fungal infections. الclinical presentation عبارة عن burning sensations, red area on the dorsum of the tongues. فالappearance مالته عبارة عن bolded كم واحد أصله أحمر the surface of the tongue. The burning mouth syndrome frequently manifests with the scalded sensations of the tongue. However, the tongue appears normal in that conditions. The patient who is suffering from the xerostomia, the most common patient susceptible to these types of candidal infections, who was xerostomic patients resulting from the pharmacologic post-radiation therapy and Sjogren syndromes. طبعا الزيروستوميا هي decreasing بالsecretions of the saliva وقلنا واحدة من الfunctions of the saliva هو الwashing effect. لذلك أكثر شيء طبعا أكثر الفنجل infection يصير بالdorsum surface of the precipitate of the food debris, precipitate of the desquamated epithelium, precipitate of the pathogenic organisms due to the dysfunctions of saliva, the dysfunction of the saliva due to the decreasing secretion of the saliva, secretion مالته لأنه بعض الدرج السايد افكت مالته تسوي لي زيروستوميا. بعض الدرج وموجوده ليست اوف ذا دراج ذيك السنه كتبوا تقرير على الزيروستوميا. كلش هوايه انواع من الانتيبايوتيك او من الدرج السايد افكت مالتها الزيروستوميا ونتيجه للسايد افكتس اوف ذا برود سبيكترم تيكينج انتيبايوتيك ده يصير عندي هذا الفنجل انفكشنز. هذا السيدوممبرينوس هذا Acute atrophic candidiasis أو ما يسمى بالانتيبايوتيك sore mouth. هذا first clinical variations of erythematous candidiasis. Another clinical presentations of erythematous candidiasis سميناه بالميديان rhomboidal glossitis هو عبارة عن developmental defect occurring the presentation percentage of occurring من 0.1 to 1 of adult. نسبة كلش قليلة بس هو موجود يعني مو معناه ما موجود. الميديا rhomboidal glossitis أو ما يسمى بالcentral papillary atrophy هو من اسمه. إذا مثلا إذا أجى بالامتحان وما عرف إيش المفروض يعني من اسمه تستنتج من اسمه central papillary atrophy. سمعت المحاضرة شفت الصورة تقدر تربط يعني تقدر تصفط حكي بس حكي يعني scientifically resulting from the failure of the embryonic tuberculum impaired to the covering the lateral processing of the tongue. هنا عندي في developmental defect due to the failure to covering lateral processing of the tongue, the tuberculum impaired to covering the lateral processing of the tongue. فهاي المنطقة تبقى without filiform papillae. In the percentage مالتها 0.01 to 1% of populations. The clinical presentations هنا مبين من الصورة clinical presentation demarcated erythematous zone. اكو عندي في الزون of the erythematous area منطقة حمراء بال posterior dorsum tongue ولكن بالميدل posterior dorsum of the tongues تكون بالمنطقة الوسط الخلفية للسطح اللسان دائما بما انه هو عبارة عن developmental defect راح يكون asymptomatic. الاريثيما is due to the in part to the losing of the filiform papillae in this area due to the developmental defect
lateral processings of the tuberculum ما راح تغطي هالمنطقة من الdorsum of the tongue فراح تبقى without covering by the filiform papillae, losing of the filiform papillae in this area البوزيشن مالتها بالmiddle posterior dorsum of the tongues. The lesion is usually symmetrical and its surface may be ranging from the smoothing to the tabulated. Often the mucosa alterative resolving with the antifungal. هالمنطقة راح تكون without the covering of the filiform papillae due to the precipitates of the food debris and the desquamated epithelial cells. تصير في المنطقة of focusings of multiplications of organisms وموجودة الكانديدا البيكا كنورمال فلورا and the oral cavity بتكون not pathogenic. لما يصير عندي precipitates of the food debris and the desquamated epithelium مثل فد مكان تتجمع به البكتيريا قصدي الفطريات فراح تنمو هاي الفطريات بتبين على شكل area of erythematous area. نيجي another variations of the erythematous candidiasis نسميه بالangular cheilitis. هاي اكيد موجود شايفيها بال الانجولار cheilitis تكون بالكورنر اوف مبينه يعني الاريثماتس fissuring scalings alterations of the skin at the corner of the mouth. The most commonly يكون بالelder patients due to the losing of the vertical dimensions and vertical height. واكثر شيء بالedentulous patients اكثر شيء يصير بالedentulous patient due to the missing of the teeth فراح يصير عندي of the vertical height على vertical height فراح تكون الكورنر of the mouth folded راح تكون مثل الطي مثل فد شيء مشدود ولما يقلل الشد مالته راح يكون شلون مثل folded راح تنطوي الكورنر of the mouth المنطقة due to the slippage of the saliva in this area. وطبعا السلابة بيها قلنا الفنجل والبكتيريال والفيرال انفكشنز وهاي good area to growth of the fungal organisms فراح يصير عندي هنا this types of the fungal infection سميناها بالangular cheilitis. The condition may be seen as a component of the chronic multifocal candidiasis occur in the older patients with the reducing vertical dimensions, the vertical high or vertical dimensions of the occlusion due to the missing of the teeth. لما الكبار بالعمر يشيلون اسنانهم فراح يقل عندي الفيرتيكال دايمنشنز فراح تاخذوها بالخامس لما اجي اشتغل كومبليت دنتشرز لازم اخذ الفيرتيكال دايمنشن كلش مهم. بالنورمال بيشنت راح يكون كلش قليل ميسنج راح يكون 2 الى 4 ملم الميسنج اوف الفيرتيكال دايمنشنز فهذا الميسنج اوف ذا فيرتيكال دايمنشنز يؤدي لي الى الفولدنج at the corner of the mouth يصير طيات على الزاويه of the mouth saliva tend to pooling in these areas slippage of the saliva راح وتتجمع بهالمنطقه keeping them moist and thus favorite area for the yeast infections حتى تتجمع لان قلنا سلافه بيها بكتيريا بيها فنجاي بيها كل شيء فلما تتجمع بهالمنطقه without the effect of the washings راح يصير عندي مثل fissure و erythematous area ويصير عندي fungal infections.
a microbiological study have indicated that 20% of these cases are caused by the Candida albicans alone. 60% due to the combination infections with the Candida albicans and the Staphylococcus aureus. هنا they صار عندي لقوا انه اخذوا culturings from the angular cheilitis from the corner of the mouth، شافوا بانه 20% هي عباره عن candidal infections بعد الكانديدا albicans. ان most prominent pathogenic fungal organisms in the oral cavity هي Candida albicans. 60% من دول البوبوليشن انه هي عباره عن mixings of the fungal infections زائد البكتيريال infection، يعني ستافيلوكوكس هي بكتيريا، و20% هي عباره عن pure bacterial infections، فهي mixings by the fungus and the bacteria. بس هسه منو هي السوبر امبوست؟ اما بدت bacterial infection وبعدين super imposed by the fungal infections، او بدت fungal infection super imposed by the bacterial infections. يعني ياهو بدا قبل الثاني وياهو ادى الى الثاني ما معروفه، بس هي انه هي عباره عن 60% هي عباره عن combination fungal and bacterial infections. الدنتشر ستوماتيتس ايضا راح تلاحظوها، لو واحد عنده partial denture قديم خاصه بالابر. ليش يصير بالابر اكثر من اللور؟ ها تشوفون الصوره، كل الصور مال denture stomatitis هو عباره عن types of the erythematous candidiasis. it most commonly يصير بالupper partial dentures او الupper complete dentures. ليش؟ شنو السبب؟ الأبر راح تكون main denture bearing area وعلى مود الريتنشن هماتها. شنو العفو؟ هي الأبر هي المين denture bearing area، المنطقة روجا area هي هاي المنطقة اللي يستقر عليها الدنشر والريتنشن والستابيليتي مال الدنشر. هي نفس الشيء، حتى اللور اذا اسوي لور وريتنشن هم نفس الشيء. طبعا هو الكوزز مالته انه هو البيشنت without cleaning فتبقى تتجمع الفود ديبريز والديسكوميتد ابيثيليوم، ذن الابيثيليا السياسه الميته تتجمع هذا، وراح شويه شويه راح يؤدي لي الى بكتيريال انفكشنز. بس ليش موست كومنلي بالابر دنشر؟ بعد عندي شيء مهم كلش. طبعا التونج يكون اتاتشمنت مالته يعني دايركت ويا الابر. ها؟ انه التونج يصير اتاتشمنت دايركتلي يعني ويا الابر؟ لا ما له علاقه بالتنج، هو يعني شيء غير مباشر التنج. بعد شوي نفكر شكو باللور، بس تشتغل حشوه بالابر زين لو باللور؟ طبعا بالابر ليش؟ سلايفه يعني قليله اقل. عافيه ماكو سلايفه، يعني اكو عندي اكثر شيء اللور فيسوي لي واشنج. اللور اكو واشنج احلى، لا بس الابر ماكو. السلايفه هم موجوده الانتي الميون سيلز، موجوده الميون سيلز الاي جي اي موجوده، فتشتغل كانتي انتي فانجل ايجنتس، موجود الواشنج افكت، موجود الانتي انفكشن ايجنت موجوده بالسلايفه، بس الابر قليل، يعني اكثر شيء يكون دراي الابر. صح موجود الماينر سليفر جلاند، الاورال ميوكوزا بالهارت اند السوفت بليت، لكن يكون السكريشن مال السلايفه كلش قليل. اكثر شيء البولينج يكون او الاكيوميليشنز اوف سلايفا باللور، وحتى الفانكشنز اوف ذا تانك، لان هو التانك هو اللي يحرك السلايفا، فيكون الفانكشنز مال التانكس الموفمنتس اكثر شيء باللور، بالابر ماكو. وهو البيشنت اصلا كيرلس وما ينظف الدنشر مالته، يلبسه في 3 ايام 4 ايام ينسى. كل بيشنت فتشوف راسا تنمو هاي التايب اوف ذا فانجل انفكشن سميناها بالدنتر ستوماتيتس، هي types of the erythematous. يكون type of erythematous. Classify as the forms of the erythematous candidiasis أو ما يسمى بالchronic atrophic candidiasis. الcandida characterizing by the very decrease of the erythematous, sometimes accompanied by the
التيتشر هيموريج. ليش؟ لانه هذا ده يضغط على الميوكوزا، هذا يضغط على الميوكوزا فيسوي لي فالاتروفي، كانه البريشرز على الاورال ميوكوزا ده يسوي لي اتروفي، ده يسوي لي اريثميتاس، يسوي لي هيموريج بليدنج localizing to the denture bearing area of the maxillary removable partial dentures or complete dentures. Usually the patients admit to wearing the dentures continuously, removing it only periodically to cleaning it. يعني المفروض البيشنت انه كل وارد بتاكد حتى لو يريد، ولو مو مفضل انه يستخدم 24 ساعه. يعني حتى لو انه ورا ما ياكل يطلع يغسل حلقه وكذا وينظف الدنشرز لانه مو زين لانه يسوي لي فد ليجنز، يعني اقل شيء فد 12 ساعه. ما المفروض انه يكون continuous chronic pressures on the oral mucosa. يسوي لي ايضا fibrous infections، يسوي لي bacterial infection، يسوي لي قصدي fungal infections، ويسوي لي مثل fibrosis راح ناخذها ان شاء الله بالديزيز. Whether this represented actual infections by the Candida albicans or simply a tissue response by the host to the various microorganisms living beneath the dentures remaining controversial. نفس الحالة، إما هي عبارة عن Candidal infection inducing the bacterial infection، أو صار عندي bacterial infection inducing the Candidal infections. اما عندي كانديدا او عندي بكتيريا، او تكون ميكسنج هي عباره عن كانديدا اند بكتيريال انفكشن. يعني قلنا الاورال كافيتي يحتوي على البكتيريا، يحتوي على الفنجل، يحتوي على الفيروسات، فواحده تساعد الاخرى. هو لما يصير عندي انفكشن راح يصير عندي lowering بالاميونيتي ان ذيس ريجن، ممكن يصير عندي، لذلك شوفوا الفيروس الكوفيد 19 ويا شنو بكتيريال انفكشن، ولا هو الفيروس يطب ويطلع يخلص السايكل مالته، ولكن شنو اللي يؤدي الخطوره على البكتيريال انفكشن. فدائما بالانفكشن يكون كومبينيشنز، يعني اما فيرال انفكشنز ويا بكتيريال انفكشن، او فيرال انفكشن ويا بكتيريال وفنجل انفكشنز. الاتش اي في يسوي لي بكتيريال انفكشن، يسوي لي فنجل انفكشنز. ليش؟ لانه any infection يؤدي الى lowering of immunity of the body، يبدي الجسم يلتهي يدافع عن هذا، وهي الموجوده البكتيريا والفنجاي، فتبدي ذيك ايضا يزداد الاكونت مالته ويسوي لي الباثوجين. فاي انفكشن سواء كان بكتيريال او فنجل او فيرال انفكشن هو عباره عن combinations between of these three organisms او pathogenic organisms. نفس الحاله الدنتشر ستوماتايتس هو عباره عن ميكسينج اوف البكتيريا او انفكشنز، بس ما حد يدري من هو اللي بدأ بالبكتيريا سوت لي فنجل انفكشن، او فنجل انفكشن بدت سوت لي بكتيريال انفكشنز. نيجي another types of the erythematous candidiasis، نسميها بالكرونيك هايبربلاستيك، العفو هذا الوايت mixing candidiasis. هنا كان عندي candidal infections with the bacterial infections. بالاريثميتاس عندي candidal infections with the bacterial infections. بالثراش هو عباره عن pure candidal infections. هنا نجي الcandidal infection inducing it hyperkeratosis of oral mucosa، يعني هو عباره عن mixings of candida ويا white lesions. هنا احنا قلنا بالdiagnosis of الكانديدال انفكشنز بالثراش انه اجيب pieces of the surgical gauze واسوي سكرابينج للمنطقه او امسح المنطقه swapping the area. فاذا راحت هاي المنطقه البيضاء او راحت هذا البياض الموجود على الاورال ميوكوزا هي عباره عن فنجل انفكشنز. ولكن اكو في كلينيكال فاريشنز هي الكرونيك هايبربلاستيك كانديدياسيس او ما يسمى بالكانديديال ليوكوبليكيا، هي عباره عن mixings between the candidal infections and the white lesions. هنا اذا امسح المنطقه هي عباره عن fungal infections ولكن منطقه بيضاء. طبعا هم راح indicated for biopsy. احنا قلنا اذا مسحت المنطقه وما راحت هاي البقعه البيضاء، هاي البلاك الوايت بلاك، هي عباره عن ليوكوبليكيا او white lesions.
راح اخذ لي بايوبسي. الكلينيكال برزنتيشن مالتها عباره عن white patches that cannot be removed by the scraping which represented candida that superimpose on the pre-existing leukoplakia. The candida organism alone may be capable of inducing hyperkeratosis lesions. هنا ايضا التفسير مالتها عباره عن controversy. اما الكانديدال infection inducing hyperkeratosis or hyperkeratosis inducing candidal infections. يعني ما يدرون اياه البدء اول مره. الهايبركيراتوتيك هو اللي حفز لي الفنجل انفكشن to present or the fungal infection هو اللي حفز لي الهايبركيراتين of the area. تشوفون هنا الكلينيكال برزنتيشن is differences from the oral thrush. اقدر اميز لي شيء عباره عن الوايت بلاك منتشره على الاورال. هنا عباره عن شنو؟ عن big patches. The candida organism alone may be capable of inducing the hyperkeratosis located on the anterior buccal mucosa. موجوده بالانتيريور buccal cannot be distinguished from the protein Leukoplakia. Has a fine intermingling of the red and the white area resulting speckled Leukoplakia. هي عبارة عن mixings. Lesion may be have increasing the frequency of the epithelial dysplasia histopathologically. طبعا هي indicated for biopsy. ليش؟ لأنه بيزداد الهايبركيراتوسيس هو عبارة عن الهايبربليجيا أو increasing بالmultiplications of the surface epithelium that covering it oral mucosa. فإذا أكو فد causes they يحفز لي الابيثيليوم to multiply أو to be hyperplasia وهو يكون carcinogenic. دائما يكون susceptible to the cancer transformations. لأن أكو فد irritations وهذا الاريتيشن يحفز لي هذا الهايبركيراتوسيس. لذلك بهالكيس هل types of the candidal او الفنجل infections لازم اخذ لي بايوبسي. احنا قلنا اي white lesion persisting and not responsible to the treatments indicated for biopsy حتى لو كان عندي fungal infections. هذا عباره عن mixings of fungal and hyperkeratotic lesions. نجي على الهيستوباثولوجيكال features of the candidal infection in general. لو اخذ هنا type of taking biopsy is two type. اما ان اخذ biopsy او اخذ من هذا الsloughings او desiccated epitheliums and mixings with the fungal organisms. اخذ cytological swab. اجي هذا السلايد اجي امسحها على المنطقه. اجي بس مجرد امسحها على المنطقه واعالج بعض المواد اقدر اشوفها عند الميكروسكوب او اجي طريق السيرجيكال اخذ لي في pieces او part of the tissue. هذا سميناه بالبايوبسي. ذاك سميناه بالاكسفوليتد سايتولوجي. اذا الدايجنوسيس حتى اشوف الهيستوباثولوجيكال فيتشرز اوف ذا fungal organisms اما عن طريق التو تايبس اما عن طريق الاكسفوليتد سايتولوجي او عن طريق بايوبسي. may be seen microscopically in either an exfoliated cytology preparations or in the tissue sectionings يعني biopsy obtaining from the biopsy specimen. الشلاحة لاحظ increasing thickness of the parakeratin on the surface of the lesion is conjugated with the elongated of the epithelium retrograde. راح اشوف انه راح يصير عندي increasing بالاريا لانه fungal infections لما يصير عندي increasing بالاكونت of the fungal organisms. واحنا قلنا most prominent هو الكانديدا albicans. هاي الفنجل organisms اللي تحاول انه invasions تحاول انه تخترق الابيثيليوم layers بس تروح to the sub epithelium layer to the connective tissue layers حتى تسوي لي يعني هي تريد
تزداد بالنمبر مالتها وتحتاج الى فد اريا تختل بيها، لان عندي على الاورال كافيتي الواشنج افكت اوف ذا saliva، فتحاول ان تسوي لي انفيجن تو ذا الابيثيليوم سيلز حتى تروح تختل بال sub epithelial layers to the connective tissue او lamina propria. فكرسبونسبيلتي of the body راح يزداد عندي thickness of the الكيراتين linings، راح يزداد طبعا عندي thickness of the keratin linings. احنا قلنا الكيراتين بالاورال cavity is very there is most يعني 90% 80% من الاورال cavity is non-keratinized الا بعض المناطق خاصه dorsum of the tongue هي the most common area of the fungal infections. فكرسبونسبل of the body راح يزداد عندي layers of the keratins، بالاضافه الى انه راح يصير عندي elongation بالريتل ريدج، يعني يزداد thickness of the epithelium linings elongations بالريتل ريدج. الكرونيك inflammation cells infiltrated، طبعا البكتيريا راح يصير عندي chronic inflammations، يعني الجسم fungal infection يعتبر كانفكشنز يعتبر ككرونيك، لانه الاورجانيزم presents continuous presence on the surface of the epithelium. Chronic inflammatory cells infiltrated can be seen in the connective tissue layer. طبعا الكرونيك inflammation blood vessels مو موجوده بالابيثيليال layers، موجوده بالlamina propria، فيصير عندي infiltrated of the chronic inflammatory cells in the subepithelial layers بالlamina propria. small collections of the neutrophil ايضا نشوف المالتي نيوكليوس MNP multi nucleus leukocytes لان الموجوده ايضا acute inflammatory cells والchronic inflammatory cells will be infiltrated in the subepithelial layers of lamina propria. كل البروسيجر and the parakeratin and the superficial spinosum cell layers near the organisms. الكانديدا هافيا احنا شو راح نشوف الهافيا، شو تشوفون ان الهافيا موجوده between the epithelium layers. هاي اول صوره، هاي واضحه كلش انه الهافيا اورجانيزم